السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع التردد ناس كتيرة قوي اشتكت ازاي تتخلص منه. ناس كتيرة قوي بتتردد ان هي تبتدي حاجة، ناس تبتدي تغير في حاجة، ان هي تدور على حاجة. التردد بيضيع 90% من الناس. اول حاجة لازم تعرفها، التردد ده طبيعي تماما. ربنا خلقك حاطط في مخك انك لازم تتردد قبل ما تغير حياتك عشان تحافظ على امانك اطول فترة ممكنة. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت اي تصرف في العالم محطوط في دماغك حاجتين يعني الحافز ليهم، يا اما خايف من حاجه فتعمل او ما تعملش، او بتحب حاجه فتعمل وما تعملش. مفيش حاجه تالته بتاثر على الايموشنز بتاعتك. خلي موضوعي او كلامي ابسط من كده. لما بتيجي عايز تعمل دايت، لما عاوز تيجي تفتح مشروع، لو عاوز تخلص او تبتدي علاقه معينه، في 3 انواع من الالام او الخوف من الالام بيخليك تقف. اول حاجه له خوف الفقد. خوف الفقد يعني ايه؟ يعني ان انا خايف مثلا ان انا اسيب الاكل اللي انا بحبه، خايف لا اعمل الموضوع ده اخسر خطيبتي او اخسر مراتي، خايف ابتدي المشروع ده لا اخسر فلوسي، فيخليك تقف. عشان تتحدى النقطة دي ما تفكرش دايما في الخسارة. فكر انك ايه يعني لو جسمي لو لو كسبت المشروع ده وبقيت غني، لو انا غيرت الرجيم نجح وبقى جسمي جميل، ان انا غيرت كاريري وبقيت مستواي افضل، او قعدت مع ناس احسن، حتى لو خسرت ناس اللي موجودة معايا حاليا. دي اول نقطة. الخوف التاني الخوف من العملية نفسها. التغيير دايما متعب، التغيير دايما مؤلم. اغير حياتي، اغير مكاني، اغير وظيفتي، اغير شكلي. التغيير ده بيصحبه ألم. فناس كتير قوي تكبر دماغها عشان ما تحسش بالألم ده، مع انه هو ألم التخن او ألم الفقر او ألم الفشل اصعب 100 مرة. بس هو الفشل القاعد او الألم وانت قاعد احسن من الألم وانت ماشي. هو العقل متصمم على كده. المرحلة الأخيرة من الألم أو النوع الثالث من الألم، الألم النتيجة. يقول لك طب أنا لو فشلت الناس هتقول إيه؟ طب لو أنا ما عملتش كده، ما أنا ما فيش فايدة. طب لو أنا عملت كل ده وما جاليش نتيجة برضو. عشان تتحدى دي لازم تفكر بوزيتيف. فيها ايه لو الموضوع ده كسب وبقيت غيرت حياتي؟ في ايه الموضوع ده الرجيم ده لو نفع وبقى صحتي احسن وصحتي افضل وشكلي احسن واللبس وشكلي في اللبس احسن؟ فكر انك هيحصل لك حاجات بوزيتيف. ما تخافش من رأي الناس فشلت او ما فشلتش. اللي بيخاف من آراء الناس بيعيش اسير لآرائهم، ما بياخدش الحرية اللي ربنا اداها له لانه خايف من آراء الناس. عايز تعرف سر التقدم والنجاح؟ انك تبتدي. بس ابتدي والعجلة هتمشي. ابتدي والعجلة هتمشي. انا كنت ايه اللي خلاني اتكلم في الموضوع ده؟ انا امبارح كان الويك اند، كنت قاعد مع 2 صحابي مش عرب. الاتنين دول من 1.5 سنة بالظبط جم سألوني يعني في حاجة عاوزين احنا، يعني المرتب مش تمام او الحياة الوظيفية مع ان مرتباتهم حلوة، المرتبات مش تمام، نعمل ايه؟ نصيحتي كانت واضحة: دور على مصدر اخر مش بديل. ما تغيرش وظيفتك، خد وظيفة معاها، خد بيزنس معاها، خد حاجة معاها. فقالوا لي احسن بيزنس ايه؟ كان ساعتها كان الستوك ماركت. كل واحد يا عم خد كورس اصرف عليه، كان ب$1000 يورو تقريبا ساعتها. المهم واحد خد الكورس والتاني قال لا، مع انه كان معاه فلوس، $1000 كتير. بعد 6 شهور احنا كل كام ويك اند بنقابل بعض. اللي خد الكورس خسر كتير، يعني بعد الكورس مرة واثنين وتلاتة بيخسر. التاني اللي ما خدش الكورس، انا وفرت الخسارة، وفرت فلوسي، انا وفرت المغامرة، انا زي الفلوس اتصرفت يوم بعد يوم. انما التاني دلوقتي كنا قاعدين مع بعض، غير عربيته امبارح، جاب مرسيدس CLK دافع فيها يعني 100,000 يورو او حاجة كده. انا واللي ما حاولش وما جربش ما اتكلمناش، بس عينينا وصلت لبعض. شفت؟ هو ما ضحاش بال1000، هو كسب آلاف لأنه خد الخطوة واتعلم. كل خسارة كان بيخسرها كان بيكتب أنا خسرت ليه، إيه اللي ناقصني، وكان مستمر لغاية دلوقتي. ساب الوظيفة الأولانية وبقى عايش على الستوك ماركت، كان بتدخله في اليوم مكسب 1000 أو $2000 في اليوم. التاني لسه في وظيفته. التاني ده يعني ضابط شرطة. طبعا ضابط شرطة هنا موظف زي حد، مش آلهة زي بلادنا.
ينفع يفتح بيزنس، ينفع موظف عادي خالص زي الدكتور، زي المحامي، زي التجارة عادي. فاللي بصيت اللي ضيعه هو موفرش $1000، هو تردده خسره آلاف الدولارات. لو كان ما فكرش أنا هخسر $1000، كان فكر أنا لما أكسب هكسب إيه، أنا لما أغير حياتي هكسب إيه، أنا لما أغير جسمي هيبقى شكلي إيه، وثقتي في نفسي إيه، ولبسي في الشكل إيه، وأنا بالمايو شكلي إيه. كل ده ما فكرش فيه، هو فكر في الخسارة. مشي مع العقل اللي 90% بيغلطوا نفس الغلطة. أنا لو خسرت يا عم إيه، لو كسبت هيحصل إيه، لو حياتك اتغيرت هيحصل إيه، لو بقيت أفضل من دلوقتي هيحصل إيه. ليه بتفكر في الفشل؟ فكر في النجاح، والنجاح بيجي بعد فشل و2 و3. كل فشل مرة نسبة النجاح بعدها أكتر وأكتر لغاية ما تمسك النجاح وحياتك تتغير. إنما هتعيش في التردد، أوفر $1000 عملوا له إيه؟ صرفهم أكل وشرب وهدوم، أو حتى زي ما هم في البنك. التاني كسب ايه؟ كسب كتير، لانه جازف وقف ضد التردد. كل مرة حياتك تيجي مش هتلاقي نتيجة النجاح الا بعد مرحلة التردد. مفيش حاجة كويسة بتحصل الا بعد ما تعدي مرحلة التردد. مفيش خير بيجي الا بعد ما تكسر حاجز التردد. كلنا بنتردد، كلنا بلا استثناء. انما الناجح اللي هم 1% ولا 3% اللي عايشين الحياة صح، كسر التردد ده وكسر خوف من الفشل. أنا ليه بقول لناس كتير حط هدف $1,000,000؟ مش الفلوس خالص، مش مشكلة الفلوس خالص. إنما عشان توصل لل1,000,000 أنت كسبت إيه؟ إيه الخبرات اللي اتعلمتها؟ إيه الحاجات اللي حاولت فيها؟ إيه الضغط النفسي اللي أنت سيطرت عليه؟ إيه التردد اللي أنت غلبته؟ إيه خوف الفشل اللي أنت غلبته؟ زي بالظبط ما ويل سميث قال، ما تبصش، حط هدف بعيد قوي وصعب قوي، عشان سنة ورا سنة لما توصل له تكون مريت بكل التغيرات اللي توصلك للهدف ده. لما سيبك من ان انت كسبت شركة او جسمك خس او معاك $1,000,000، سيبك من ده، دي مش السعادة. السعادة في كل المعاقبات اللي عديتها، السعادة في طباع النفس اللي خلاك نايم وخايف من الفشل ومتردد وخايف انك تجرب مرة و2 و3 وخايف تطلع من دائرة الامان. كل ده انت كسبته. 1000 مكسب 1000 مرة أكتر من الفلوس، أو أكتر من الشكل الكويس، أو أكتر من الصحة الكويسة، أو أكتر من الشركة اللي عندك، أو إنك تغير العربية، أو تغييرك الشخصي. ليه بقول الكلام ده؟ ليه بقول الكلام ده؟ لأنك ممكن تخسر كل فلوسك في يوم، أو تخسر مثلا الصحة في مرض يعني لا قدر الله عابر. بدام كونت العادات دي هتعمله تاني، صحتك هترجع لك تاني لانك هتمشي صح تاني. الفلوس دي هتبتدي بيها من الصفر، هتبتدي لانك عرفت الطريق، عرفت المخ. ليه المليونيرات اللي خسروا مرة واثنين وثلاثة رجعوا تاني؟ بيقولوا اي مليونير فلس مرتين او ثلاثة على الاقل. الله، ايه اللي حصل؟ هو بنى العقل. محدش لو خدوا الفلوس منك محدش هيغير العقل، محدش هيغير تفكيرك، محدش هياخد منك تجاربك، محدش هياخد منك الالام اللي خلتك تبني نفسك. ده ما بيتاخدش من حد يا حبيبي. الفلوس بس اللي تتاخد، النتيجة تتاخد، انما الطريق والخبرات عمرها ما هتتاخد منك. فهمت انك تقاوم التردد معناه ايه؟ النقطة الأخيرة قبل ما اقفل، الناس شلتني من موضوع الرجيم. انا هفتح قناة او اخر الشهر ده على اليوتيوب، لان الفيسبوك توصيله للناس بقى لا يطاق، ما بيوصلش حاجة. ملخص كده، انك عايز تخس، كل اللي انت بتعمله غلط. اللي قالك تمنع النشويات غلط، اللي قالك ما تروحش جيم. انا بنفسي كنت بروح عشان اخس، وانا كنت في 3 أو 4 كلية، كنت مبقلص كده. كان بيقول لي اوعى تروح الجيم. ليه بقى ما اوعى تروح الجيم؟ عشان لو عضلاتك طلعت الميزان بتاعك هيعلى، يبقى هو فشل. بيقول لك امنع كل الاكل عشان الميه تروح ودهون الكبد تروح فتخس. تقول ممتاز، ده انا نجحت مع الدكتور. لا يهمني الميه اللي نزلت ولا يهمني دهون الكبد، انا يهمني دهون الشيب اللي على الصدر وعلى الرجل وعلى البطن، ده اللي يهم، وده ما بينزلش الا بعد شهر واثنين وثلاثة. فانا هتكلم كتير قوي في موضوع الرجيم، انما اعرف انك بتعمل كل حاجه غلط. لو ما شكلتش دهون عمرك ما هتخس، لو منعت النشويات عمرك ما هتخس،
لو ما رحتش تلعب رياضة عمرك ما هتخس، لو ما غيرتش عاداتك عمرك ما هتخس، لو شربت لبن. محدش في العالم بيشرب لبن، يعني الناس العاقلة محدش بيشرب لبن. مفيش حيوان في العالم بيشرب اللبن إلا لبن أمه وآخره سنتين، لأن اللاكتيز هاضم اللبن بيختفي من الجسم بعد سنتين. فلما يختفي يعني هيتهضم ازاي؟ فلازم ما يبقاش فيه لاكتيز، ولازم يبقى في صورة متخمرة زي الزبادي. إنما لبن الكلام ده يعني الناس بقى الفلحوصة اللي هو بكرش قد كده يقول لحضرتك الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيشرب اللبن. كان بيشرب لبن على فترات، ولبن نقي ما فيهوش الزباله وكمل الصديد اللي في كل الالبان اللي احنا بنشربها. افتح كده كم الخلايا الصديديه في اللبن اللي انت بتشربه، ده الطبيعي يبقى اقل باين من 10 مليون. تخيل المصيبه، تخيل انت ما عندكش انزيم الهضم. دي حاجه من الاف الحاجات. انا هشرح ده ولا الفري دايز. مش حاجه اسمها فري دايز، ما فيش حاجه اسمها فري دايز لما تخس 10 كيلو وبعدين مش تقعد شهر ما تخسش ولا كيلو زياده، تاخد فري وجبه مش فري دايز. انا هتكلم على كل ده، بس الجهل وصل للسما في موضوع الرجيم والتخسيس. عشان كده جسمنا كله ما بيتغيرش في مصر، محدش بيخس تماما الا اللي عملوا عمليه تدبيس معده، لانه غصب عنه ما بياكلش فغير عاداته كلها. هتكلم على الموضوع ده بالتفصيل في القناه، وممكن اعمل فيديو او 2 هنا قبل ما افتح القناه. بس بليز راجع مصادر محترمه للرجيم عشان ما تمشيش غلط. خلص كلامي، وأرجو إن الكلام يكون اوعى تتردد، وخد أي معلومة من مصدر موثوق منه. بس كده، نهاركم أبيض.